في الحلقة الأخيرة قمنا مقدمة في هواية الكوسبلاي، والحين بنتكلم عن بعض الأدوات والمواد الأساسية وأيضا الثانوية للصنع وتزيين الأزياء والأغراض المرافقة كأسلحة ودروع للشخصيات. تابعوا معنا هوبي شيك فقرة الكوسبلاي الجزء الثاني. السلام عليكم. حلقة جديدة من هوبي شيك. معكم محمد الرفاعي واحمد. الحلقة دي تكملة على حلقة كوسبلاي تحكينا فيها آخر مرة. ذيك المرة شرحنا لكم شنو الكوسبلاي، هالمرة جبنا بعض الأدوات اللي بنرويكم شنو الكوسبلاي يسوونه منه. زين، الرولر أو المسطرة البيرمننت ماركرز، أنواع وأشكال البيرمننت ماركرز. أنا راح معظم الأشياء تقدر تحصلها كل مكان ما عدا بعض الأشياء اللي هو مثلا ذي. هذه الله يسلمك هو تقدر تقول عنه دريل مصغر، هو دريمل. تعرف ساعات اللي تبي تقول حق واحد روح دور اونلاين يقول لك روح سوي له جوجل، لا فاتس ذا سيم ايديا. دريمل اسم الشركه لكن هو روتري تول، اسمه روتري تول. اتذكر قلت لنا سنه ذريعه. اي فهاي الروتري تولز تحطه هني. هذه ادوات في اشياء منها عوده، في اشياء منها تقريبا عودة. مصغر يعني. مثلا هذه ساندنج تول عشان تسوي ساندنج حق الاشياء اليابسه. حتى انه مبرد مال الحديد او هاي مبرد مال الحديد، او يستخدمونه حق اشياء ثانيه على اساس يسوون له تكستشر وهالشغلات، فاحجام واشكال. والروتري تول شغله وتعدل. زين، هذا لين شنو؟ هذه اذا عندك فوم وتبي تشكل الفوم تستخدم ذي. فوم هو فلين من نوع يعني شوي اضعف من الاي في اي فوم. الاي في اي فوم هو اليوغا ماتس وهالشغلات اللي حصلهم في الجيم. فيستخدمونه حق الفومينج كذي. ايش بتسوي فيه؟ تسوي فيه سيف مثلا؟ لا، يسوون فيه دروع، يسوون فيه بروبس، يسوون فيه حتى سيوف عشان تسنن السيف وتعدله وذيك وشيء يستخدمونه. هذا شيء حلو. هذه مروانه بيت. هذه شكله غليونه وشيء الشكل ذا. اي فهذه اير برش. انا نسيت شغلتين، الجلو جن والكمبرسور على اساس تثبته بالاير برش. فتثبت الكمبرسور على الاير برش. اول شيء لازم تنظفه. عندي واحد اكبر من كذي عشان تحط صبغ يعني داخله. اي هاي تحط فيه صبغ. اوكي. عندي واحد اكبر من كذي رفيجي خربه لانه حط فيه صبغ وما غسله. فاول شيء تحط فيه شوي كحول. أوكي. اي نوع من الكحول، ميديكال او اني، تنظفه وبعدين تهوس، تسوي ريليس حق الهواء. حرام. وبعدين تسحب اوكي. على اساس تظبط. عادة يستخدمونه عشان يسوون هالشادو افكتس هالشغلات على الهلمت على الارمر، فتستخدم الاير برش. في اشياء معروفه مثل الجلو، سوبر جلو اللي انت قاعد تستعملهم هني. وليش 6 انواع 7 انواع تيبات؟ انزين خلينا نبتدي ويا ذي. هاي بي في سي تيب. بي في سي تيب تستخدمه لانه شوي فلكسبل. خلينا نفتح لك واحد من رويك. البي في سي تيب يستخدموه حق بيبات اكثر شيء لانه بي في سي. لكن الشيء الحلو في البي في سي تيب انه اوكي تقدر تماقطه وللحين بيتم يعني يلصق. وللحين بيتم يلصق وحده قوي. الشيء الثاني اللي هو الدبل سايدد تيب. دبل سايدد تيب منصوبين. اي منصوبين. الومنيوم تيب. الومنيوم تيب اكثر شيء تقدر تستخدمه حق قول مثلا انت بتسوي سيف. يعني السيف يا زلمه تبي تسوي انه هو ستيل يعني ستيل بالضبط. ذا ستيل سيرفس بس تستعمل ذي. ففي ناس يعني ساعات يستخدمون لك قصدير او الومنيوم اللي هو مال الاكل ويحطونه على الهلمت او شيء الشكل. هذه تحصله كشرايح وتركبون. والشيء الزين اللي فيهم انهم كوندكتور يوصلون كهرباء. فحق الالكترونيات شيء طبعا رش شيء اساسي. بعد الادهيزيف سبراي. القصد من الادهيزيف سبراي انه ساعات ما تبي تحط جلو سائل، تبي تركب ورقه على شيء سيرفس معين فترش وتحطه عليه. ما بيصير اثر مثل لا ما يصير اثر. فهذه اكسترا سترينث. والثاني من سكوتش شوي يعني شوي احسن منه. هاي بعد كنا جلو بس شنو ذي؟ لا لا لا, لا. هذه ليتكس دائما تحصل ويا بروش. مو كنا جلو ذي؟ لا هذه مو جلو. هاي الله يسلمك تقدر تقول عنه مطاط سائل. مطاط سائل. هاي شنو؟ كنا وايب.
هذه اكلي اللي هو طين هوائي مثل ما يسمونه شيء شكل، لكن بمعنى اخر ان هاي الطين طين. اول ما تشيله تخليه تحت الهواء حق 24 ساعه او تخليه يصيد الهواء 24 ساعه خلاص يصير ثابت وتقدر تستخدمه كفورمينج. يعني بشكل فيه شيء وبخليه برا وبيستوي شيء يعني بس اذا لازم ينكسر عقب. هو يستخدمونه اكثر شيء على اساس يشكلون لك الديزاين وبعدين يستخدمونه حق الفورمينج اللي هو شلون تذوب البلاستيك وتشكل البلاستيك على طبعا عندك هاي سترابس عشان تلصق على زب تايس بتركب تروح وشي ويا بعض. هاي كريم. اي لا ايش دخل كريم صبغ زين. كوذرنج تخلي كأنه شكله قديم هالشغلات من هذا باقي بس دي هذه الله يسلمك صبغ أتشيب صبغ في البحرين. the cheapest water color أسود لأن عادة حق الوذرين تستخدم اللون الأسود أو البني أو الزيتي هالشغلات. نسينا أهم شيء cutting board هاي اللي حاطين عليه كل هالأغراض. أوكي ما عندك هذه حط تحت شغلك هاي شنو عشان بس بروتكتنج؟ هاي كبروتكتنج اللي تستخدم الاكزاكتو نايف او شيء وتبي تقص ذي هذا ما بينقص. هذه ما بينقص فهذه شيء مهم. اذا ما عندك هذه حط لك كرتون حط لك جرايد حط لك شيء لانه جدا مهم. انا وايد جرايد بتقصهم ماشي وايد بتقصهم. لا القص من ناحيه جرايد حق الرش او حق اشياء ثانيه لكن فوق الكرتون ذي لازم تحط هالاشياء. انا زفيت ومطقيت شكلي خربت البيت وايد. خربت طاولات كلها بسبة انه ما عندي كاتنج بورد او كاتنج شو اسمه. على العموم مثل ما قلنا اشرح لكم احمد الاغراض. اذا في شيء ما قدرتوا او ما عرفتوا وين تجيبونه تقدروا تكتبوا لنا في الكومنت. احمد بيحاول انه يرد عليكم ويقول لكم وين تقدرون تحصلونها وين تشوفون هالاشياء. اذا في بالكم كوسبلاي ما بعرفين شلون نسواه راعي تقدرون تطرشون لنا اللينك عليها وتحطونه في الكومنت وبنحاول ان قد ما نقدر نشرح لكم هالكوسبلاي شلون سووا. وفي حلقات جايه ان شاء الله مثل ما قلنا لكم احنا بنجيب ضيوف. الضيوف ذولين بيحاولون يشرحون لكم على بعض هالادوات شلون تستعملوها وحتى ممكن انه هو يقولون لكم باحسن تكنيك انكم تسوون الشيء مالكم بشيء سمبل بس شيء يعني يكون شكله روعه. وبنراوي لكم يعني انا شفت السيوف اشياء خياليه بس اذا ودها تطلع كرتون محطوط عليه تيب بس كشكل تشوفون شيء فظيع. على العموم عطونا رايكم وقولوا لنا شنو الاشياء الثانيه تبون تشوفونها وان شاء الله بتجيكم حلقات متنوعه اكثر واكثر. مشكورين. خطوه اول شيء خلينا نتحكم من البدايه عن كلمه كوسبرو او كوسبري على قولتك. الكلمه الاساسيه جايه اصلا من اليابان كانوا يسمونها كوسبري اس انهم ما يعرفون يكتبون حرف اللام دائما يقولونها راء. تقدر تقول انه يدمجون الشخصيه يلبسون ثياب الشخصيه وكل شيء ويلعبون دور الشخصيه.